مرحبا والسلام عليكم. صباح رمضاني، يوم رمضاني جديد. في هاد الايام الاخيرة اللي بقات نعيشو هاد اليوم هذا، عندي واحد الفكرة جديدة غادي نديرها اليوم. غادي ندير بيتزا ميلفاي، بيتزا على شكل ميلفاي. واحد الفكرة طاحت عليا رهيبه، نجربوها لاول مره، مازال ما اخترعها حتى واحد في العالم. Let's go. الفكرة اللي غادي نديرو الاصدقاء، غادي نديرو بيتزا ميلفاي. هاد البيتزا ميلفاي فكرة بسيطة جدا، بسيطة. غادي نطيبو بيتزا عادية الاصدقاء، ياك؟ ها هي بيتزا عادية مقطعه المرصوات. هاد المرصوات ديال البيتزا غادي نشدوهم بعد ما نطيبو بيتزا، غنقطعوهم مثلثات صغار بحال ما هكا، غيجيو مثلث، وغادي نديرو مثلث فوق مثلث، طرف فوق طرف فوق طرف فوق طرف، غادي يجي مثلثة هكا، غادي يجي بحال ميلفاي. لحقاش ميلفاي كتكون فيها طبقات، ميلفايات، ورقات ورقات، feuille feuille feuille. منين جات الكلمة ديال ميلفاي؟ جات من feuille، feuille يعني بزاف ديال الورقات فوق بعضياتهم. يا نديروها مثلثة يا نديروها مربعه، غتبقى فوق طبقه، يا نديروها بحال ميلفاي تماما، فهمتيني؟ هذه تصور دابا المطاعم يولوا يديروا بيتزا ميلفاي، تلقى مثلا في ديك اللعيبة. هذا اختراع ديالي، اختراع ديالي والفكرة ديالي. علاش ما فكرة ما فكرة؟ شي لعبه. علاش؟ فكرة عيانه. دير اصاحبي هاد البيتزا عادية، علاش انت بغيتي تقطعها مثلثات وديرها؟ لا لا لا، شوف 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 شوف، دابا انا بغيت غير نفهم واحد الحاجة اخي اكس ما الله يحفظك. علاش انا فين ما تنطرح شي فكرة جديدة انت ما تنتقدني بحال ما ماشي تنتقد، الفكرة ماشي فكرة اصاحبي. واش نخسر شي حاجة ولا ما نخسر شي حاجة؟ غير مدورة اصاحبي، دير غير مدورة عادية. وعلاش انت بغيتي دابا مدورة؟ علاش غير مدورة؟ علاش غير عادية؟ فهمت؟ ولكن واخا غدير وحده فوق وحده غتعجن اخي يوسف، غتعجن اصاحبي. ما غتعجن، ما غتفرتت ما والو. حنا راه غنطيبوها، حنا راه ما غاديش نديروها عجينه اخي اكس، راه ماشي عجينه، راه غنطيبها، راه غنطيبها في الفران، غنطيبها في الفران وغادي تجي طبقه، ما غادي تجي معجنه لا والو، ما غاتفرتت حتى شي حاجة. واخا كاع تفرتت اخي اكس، شنو فيها انا جربت؟ شنو فيها انا جربت؟ شنو فيها انا عيانه؟ ودابا انت كدير فيلسوف وفاهم وعارف وعايق، انت راه ما عارف اخي اكس. والله الا حشومه عليك. علاش انا دابا هضرتي بحال هكا؟ علاش تفلسف اصاحبي؟ علاش كتبقى تفلسف وكتسحب راسك واعر، كتسحب راسك واعر وكتعياقي ولا انت راك فيلسوف وراك عارف، انت راك ما عارفتيش. زعما حنا ما يخرجوا فينا لا فلاسفة لا حتى شي حاجة، ما نفكرش يعني غير فكرة جديدة كتهرسني بحال ما هكا اخي اكس مان. هذا راه ماشي سميتها فيلسوف، هذا كتهرسني، ماشي شي الهرس انت وحق الله. وانت الهرس بيتزا عادية، علاش انا ما نجربش نصنع شي فكرة جديدة؟ وعلاش ما نديروش شي فكرة جديدة اخي اكس مان؟ الله يهديك اصاحبي، الله يهديك. وانت اللي ضحية اخي اكس مان وحق الرب، انت اللي ضحية، ما بغيتي لا تفكر لا شي حاجة. سير اصاحبي الله. المهم الاصدقاء، شوف الاصدقاء، ما تخليش شي واحد بحال ما هذا يهرسك، لان بعض المرات كتجيك شي فكرة بنادم تيهرسك وكتقدر داك الفكرة تنجح. ها انت غتشوف اخي اكس مان الا ما داروها المطاعم، الا ما يعود بنادم يدخل لل restaurant ويلقى في المطعم بيتزا ميلفاي. ها انت غتشوف، لحقاش الناس الاصدقاء راه بنادم تيقلب غير شي فكرة في المطعم يديرها، فهمتي؟ دابا الزبون باش غيدخل يقرا بيتزا ميلفاي اللي اخترعتها انايا، اللي اخترعتها مثلا انايا، راه غيشريها. نقدر مثلا انا في المطعم ندير بيتزا ميلفاي ما غتعجبني لا بيتزا المير لا ست حمص، نقول له بيتزا ميلفاي ماشي ميلفاي، نجربها واخا تكون خايبة، فهمتيني؟ هذا هو الفكر الجديد، انك كتخترع من الاشياء اللي هي بسيطة. الا بقيتي على الاصدقاء تبع شي واحد بحال ما هكا والله تيهرسك، والله ما تزيد دير شي حاجة في الحياة، فهمتيني؟ ماشي نتقدى، ماشي نتقدى، راه طلع لي الدم واحد الرب. المهم الاصدقاء، حنا دابا غادي نتقداو، ولكن قبل غادي نمشي لل mécanicien غنصيب واحد السوي glace. حقاش ناوي نبيع الطوموبيل الا كتب الله، donc خصنا ضروري نصيبو ال essuie-glace ومن بعد عاد نمشيو نتقداو. فيشة كبيرة، فيشة كبيرة. ماشي بحالو. لا، ماشي بحالو. داك المشطه. ماشي بحال بحال، شوف. اما هو راه هو نيت. أما راه هو نيت. ومشينا اصدقاء نصيبوا الطوموبيل، ولقينا الطوموبيل مصيبة وحق الله. مشيت دابا عند واحد ال électricien في الاول، قال لي الموتور ديال ال essuie-glace خاسر، ومشيت باش نقلب عليه، قلبت عليه لقيتو عند واحد ال mécanicien واحد اخر. مشيت باش نصيبو، قلت ليه زعما بدل لي الموتور، لقى الموتور خدام، قال لي كلشي خدام. ايوا شنو درنا؟ والو، تماره. احنا شادين الطريق الاصدقاء، راجعين، تقدينا داك بزاف ديال الاشياء تقديناها، غنمشيو للدار وغنشوفوا داكشي اللي تقديناه. وهادشي اللي كاين الاصدقاء، نقادو البيتزا ديالنا. هاد التونه مسكوته، الشاب مايونيز، فرماج، دانون. وهذا جبتو الاصدقاء وانا غادي في الطوموبيل، تفكرت باللي نبقى ندير مثلا ما بين الورقة ديال البيتزا والورقة ندير هاد الورقة هادي، باش يجي بحال ميلفاي، باش تجي بيتزا mille-feuille تكون بحال حامرة بالفرماج. هذه هي الفكرة ديالي. رانا دابا غنقادو العجينة ديال البيتزا الاصدقاء. العجينة بسيطة جدا، غير الماء وزويته بلديه وملحه وخميره صافي. تاخذ ال force، حين ديال ال force الرقب. وانا غادي ندير بيتزا ميلفاي وحده. انت شنو بغيتي اخي اكسمان؟ تاكل معايا الميلفاي؟ لا، دير لي انا غير بيتزا عادية مدورة، ما ديرش ليا داك التخربيق ديالك. بغيتيش دير التخربيق ديالي انا اخي؟ ها انت تشوف. غادي نديرو الاكسمان بيتزا عادية مدورة، وانا غادي ندير ليا ديال الميلفاي. نديرو ليه مليحة مليحة، طحين ال force دير ليه مليحة، زيد عشيري خميره، تنديرو خميره بزايد فهمتيني ولا، باش تجي مفشفشه. البركة بركة مسخوط بركة. وغادي نديرو واحد شوية تاع الزيت البلدية هنا باش تجي مقرمشه، كدير الزيت البلدية تتقرمش وصافي. تنخلطو هادشي، ما كندلكو ما كنعجنو ما حتى حاجة، عاد كتخلط بحال الماكينة وصافي. اجي تجمعها صافي. هي العجينة غنخليوها بحال ما هكا، غنغطيها بشي طبسيه ولا بشي ميكا تتنفخ، وعاد غنقسموها. غنقادو العمارة بالفلفله، غنديرو واحد شوية تاع فلفله تقلى صافي، و la sauce tomate. غنديرو مليحة، شوية ديال التوابل، تحميره، غادي نقادو دابا la sauce tomate، ما نديروش فيها مطيشه حقيقية باش ما نستهلكوش هاد la tomate هادي. صافي الحشوه دابا سالات ساعتها، تتحطها هنايا باش غير نقادو العجينة نشارجيو نلوحو في الفران. بوم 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 بوم. هاد المطيشه هادي ديال الحك ضروري ضروري عشير، لحقاش هادي شوف كي دايرة، هادي بحال ما حمراش وهي حمراء. اول حاجة تنديرو السكر، حقاش من المهم هادي تكون حلوة، هي اللي كتعطي داك الحلاوة ديال البيتزا فهمتيني. دير السكر، السكر نيت ما تخافش. علاش؟ لحقاش هادي كتكون فيها واحد النوع ديال الحموضة، ديك الحموضة كتهرسها السكر وعاد كدير الملحة. باش دير مليحة دير مليحة. خاصك تعرف واحد المعلومه، هو ان المطبخ المغربي هو المطبخ الوحيد اللي كيخلطوا فيه الملح مع السكر. كتلقى مثلا اللحم بالبرقوق معسل، البرقوق معسل مع اللحم بالملحه، كتلقى الملحة والسكر كيتميكساو. المطبخ المغربي هو اللي معروف بهذا القالب هذا، حتى شي مطبخ في العالم ما معروف بال mix تاع السكر مع الملح، فهمتيني؟ باش كيضربوك جميع الامراض دقه وحده، كنضربك الملحة ويضربك السكر، باش ما تطولش في المغرب بزاف، باش تمشي ليه تدير الاعشاب، ورقة سيدنا موسى، وتدير الازير، وتدير الزعتر. الزعتر c'est très important. تتخليها تتقال، تتبان لك بدات كتقال، بدات كتولي ثقيله، ما تجيش جاريه. ورا نديرو دابا زويته في الطاوه هادي باش ما تلصقش، وتدهن الزيت. دابا ناخدو البيتزا normalement وغنقرصوها، وباش غنقرصوها نبقاو نلوحو للجناب، حقاش انا بغيتها تجي مربعه. انا بهاد المدوره هادي غادي تدفعها مدورة. ها انت غادي نهزو نعمو، كتهز la sauce هي الاولى، هي الاولى la sauce ديما، la sauce وتتحطها بحال هكا، وتديها تطلق. الله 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 الله. شنو نديرو لهم هاد الفلفله هادي؟ بحال ما هكا. اش بغيتي نديرو عاوتاني؟ غنديرو الزيتون، الزيتون بيض، ها الزيتون بيض، شوية تاع الزيتون بيض، ها الماء هكا، بسم الله. ها انا تتفرتت ليا الطونه، يعني تتفرتتها بالعقل. غنديرو الزيتون كحل من الفوق، شوية ديال الزيتون. دابا داك الزيتون الكحل هو اللي كيعطي داك التيمه ديال البيتزا، ديال راها بيتزا، فهمتيني؟ داك اللوينات، لا داكشي اماش. لا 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 لا، شي غادي نعطيوها النصيب ديالها تاع الفرماج. صافي حنا دابا سالينا البيتزات ديالنا، يلا نلوحوهم في الفران. غنديروها الفوق، نديروها الفوق باش طيب من التحت، فهمتيني؟ باش طيب العجينة، حنا ما عندناش من ما يطيب الفوق، كلشي طايب، يعني غير الفرماج اللي غيذوب وصافي. مطيشه طايبه، فلفله طايبه. غادي بدات كتبان لنا قضية التخلق. الله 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 الله، عندها بدات تحرك مزيان. الله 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 الله، مازال ما طابتش ياك؟ شوف ولا مازال، بدات كتسيح، مازال مازال. الجلسة حدا الفران زوينة في الصراحة، باش كتجلس حدا الفران خصوصا باش كيكون البرد تتسخن، لكن الفران صعيب في الصيف، في الصيف اصاحبي يبدا يشوطك، لكن في البرد حلوة تجلس حداه يا سلام. لا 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 لا، وبدات كتبرد شوية. مالك اصاحبي مالك؟ براد سكاع، هاد البراد سكاع، فهمتيني؟ بردات دابا شوية، تنقيسها من هنايا حيت هنا مازال سخونة، خصني تبرد. حنا غنحيدو الجناب الاصدقاء، غنحيدو الجناب. الا حيدنا الجناب البيتزا ميلفاي غادي تكون غالية. علاش؟ لان كتحيد منها الجناب هادشي. غادي نضربوها طوليه، نجيبوها شوية مهوره. ها هي دابا البيتزا ميلفاي غتبدا بهاد الطرف هذا، هاد الطرف هذا كتحطو بحال ما هكا، ياك؟ ساهل، تاخذ عليه العبار بحال غتعبر عليه بالمترو، بحال بالمترو. ها هو تتعاود تعبر عاوتاني واحد اخر باش ما يجيش داكشي الخارج مع بعضياتو. هانا ها هو دابا جوج طروف، ها هما ثلاثة د الملفات. دابا هاد الملفات خصنا نقادوهم، غادي نزيدو الاصدقاء الطون والفرماج، فهمتيني؟ باش داكشي غادي يتدسم. ناخدو مثلا هاد الطبقة هادي بحال ما هكا، لاحظ معايا، غنحطوها بحال ما هكا، نزيدو نعمروها بالطون. زيد بعد ما تنشارجيو الطون تناخذوا هذا الفرماج هذا، ها انت نقسموه بحال ما هكا، يجي بحال ما هكا طبقات الفرماج. شنو هاد الملفه هادي كيفاش بتطلع، وكتجي تتهبط فوق من هاد الورقة هادي كتهبط فوق منها بيتزا وحده اخرى. ها انت تجي بحال ما هكا بيتزا وحده اخرى فوق منها. هادي بلا ما نديرو فيها الطون، هادي نديرو فيها الفرماج. ها انت تجي فرميجه هكا وفرميجه هكا، تتعاود عاوتاني تحط فوق منها هادي طبقه وحده اخرى. وانا على ال cheese والبركة. دابا هاد الملفيات ديالنا غنعاودو نرجعوهم للفران، فهمتيني؟ غيطيح داك الشيء وصافي بالخف. والمغرب مازال نص ساعة المغرب. نسخن الحرير هذا، وفي غنضرب انا شي حريره مع هاد الشيء هذا، في غنضرب شي حريره صافي. عرقات عرقات عرقات. لا إله إلا الله، اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. بسم الله. أرى لي مرحلة التذوق. عطيني هادشي، عطيني هاد البركة. شوف أصح، شوف أصح الهربة. أنا نشوفو، ها هي البيتزا، هادي هي ديال إكس مان. بسم الله بندوقو على بركة الله. واعرة الأصدقاء، واعرة. دوك الحلاوة اللي درت في المطيشة عطاتني واحد النكهة واعرة. لا هاربة خاي إكس مان، هاربة. شفتك كليتي هاربة ديال ورا يا صاحبي البيتزا ديالي. اصبر اصاحبي، واصبر واصبر اصاحبي. واطلقنا اصاحبي، اطلقنا. احنا طلقنا هكا من الملحة والسماحة. ها ندير راه ندوق هادي، ندوق هاد الملفايه اصدقاء. بسم الله. بلا ما تقطع ما تمرض راسك، كنتي مفتش. بسم الله. 1 2 3. الهربة والهربة، عرفتي مفزقة ومتقتقة وعامرة. خليني من هادي كتاكل غير طرف واحد، هادي كتضرب عضة وحدة بحال ضربتي ما نعرف شني. بسم الله. صافي بيتزا ميلفاي ديالي غتدخل التاريخ، والله الا غتدخل التاريخ هاد بيتزا ميلفاي. ها شوف حبك كيف كتجي بيتزا ميلفاي. شوف شوف شوف. شي كي تجي ولا هاربة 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 هاربة. وهذا هو النهار ديال رمضان يا الاصدقاء. راه نديرو واحد التجربة. هاد الضامون هذا قال لك اسيدي فيه واحد الربحه، ياك؟ ولكن قال لك كتقدر تشوف الحرف اللي كاين، يعني الحروف اللي كاين تقدر تشوفهم بلا ما تحل الضامون. فين قال لك اسيدي كدير داك ال pile، شوف واش vrai. الا درتي ال pile غتعرف الحرف. شوف هاد القالب هذا واش كاين الربح ولا تيدريكلو علينا ما كاين الربح. هذا بيكار ها هو. شوف ما بان والو. لا نشوف يقدر يبان. ولد الحرام ما بانش، حتى ما بان والو اصاحبي. فريدو كاين تيبان. غادي تربحو معانا المرة الجاية. ما كاين حتى حرف الأصدقاء، كاين مكتوبة غادي تربحو معانا المرة الجاية. Donc راه ممكن انك دير pile وتشوف شنو كاين مكتوب، فهمتيني؟ ولكن خاصك دير الظلام، خاصك دير الظلام. الا درتي ال pile العادي ما غتصلحش واقع. شوف، المهم هذا كتقدر تعرف الحرف بلا ما تحل دانون. اللي كاين هنا يا الاصدقاء هو حتى المرة الجاية وغتعاودوا تربحوا معانا. ما كاين حتى حرف كاع، فهمتيني؟ ها هي، جرب حظك المرة الاخرى، فهمتيني؟ Donc كتقدر دير ال pile وكتبان، غير هي صعيبه، خاصك دير الظلام. Donc دابا مول الحانوت الا بغى يعرف الربحه بلا ما يبقى يحل دانون، غيدير الظلام وغيبقى يشعل ال pile من التحت وغيشوف حرف كاين غيبان لك، ما كاينش راه مكتوبة باللي راه غتربحوا معنا المرة الجايه. تيجرب حظك مرة اخرى. Donc هذا ما ربحنا بيكا اصدقائي قوليبه. هنا حلقة اخرى، شي تجربه واحدة اخرى. ما تنساوش ديروا بيتزا ميلفاي باختراع ديالي انا. هادشي اللي كاين اصدقاء، شكرا لكم على المتابعه. السؤال ديال الحلقه: شنو هو احسن فيلم تفرجتي فيه في هذا رمضان هذا؟ احسن فيلم تفرجتي فيه في رمضان شنو سميتو؟ انا تفرجت The Hobbit، هو احسن فيلم. Like like subscribe.